Bonjour à tous, je vous retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. La vidéo d'hier, on fait le premier chapitre du module de biologie cellulaire, voit la cellule et on commence. Tout d'abord, on va faire une définition de la cellule. On va voir les deux types de la cellule prokaryote ou la cellule eucaryote. Cette vidéo-là, غادي تكون مخصصة غير la cellule prokaryote. Pour la cellule eucaryote, غادي نديروها في la deuxième vidéo اللي أجي من مور هذه. La deuxième partie de le premier chapitre. Donc, شنو هي la cellule? La cellule هي, comme on a dit dans l'autre vidéo, la vidéo précédente, هي l'unité structurale fonctionnelle et reproductrice de l'être vivant. هي الوحدة البنيوية والوظيفية الأساسية ديال الكائن الحي. ملي كيكون عندنا واحد لورغانيزم، واحد الكائن اللي مكون من واحد المجموعة ديال الخلايا، كل خلية فيه كتخدم باستقلال، كتكون مستقله، كدير الوظيفه ديالها وهي مستقله ولكن بالتنسيق مع الخلايا المجاوره لها. يعني في لو كاد ديال واحد لورغانيزم مولتيسيلولار، لا سيلول فونكسيون دو مانيير اوتونوم، مستقله ولكن كتكون كوردوني مع لي زوطخ سيلول، يعني بالتنسيق مع الخلايا المجاوره لها. لا سيلول كتكون سيباري، يعني مفروقه من لو ميليو اكسترن، من الوسط الخارجي، باغ اون ممبران، بواحد الغلاف اللي هو كابابل انه كيفلتري التبادلات ما بين الوسط الداخلي والوسط الخارجي ديال الخليه. il est capable de filtrer sélectivement les échanges. من بعد غنمشيو ندوزو نهضروا على لو بروميير تيب ديال لي سيلول اللي هما لي سيلول بروكاريوت. شنو هي اون سيلول بروكاريوت؟ on a déjà dit que les cellules prokaryotes ce sont les cellules qui n'ont pas de véritable noyau, c'est-à-dire هما لي سيلول اللي ما عندهمش نواة حقيقيه، كيكونوا surtout unicellulaires, presque كاملين unicellulaires, et c'est logique, ils ont un compartiment unique, c'est-à-dire puisque هما unicellulaires خليه وحده، يعني راه نورمالمون غيكون ان سول كومبارتيمون، بحال غرفه واحده، بحال واحد البلاصه خاويه وحده، حيت كاينه سيلول وحده، خليه وحده، وسط داخلي ديال الخليه. هاد لي سيلول بروكاريوت ما عندهمش نواه حقيقيه، دونك لا دي ان ديالهم كيكون ليبر دون لو سيتوبلازم، حر، كيكون حر في السيتوبلازم، il est dispersé dans la cellule. وهاد لا دي ان كيكون سوفون سيركولار، دائري، وكنسميوه نوكليويد. ركزوا على هاد الكلمه ديال نوكليويد، لحقاش ملي غنوصلوا لو شابيتر ديال لو نوايو غادي نلقاو بزاف ديال المصطلحات اللي كيتشابهوا، بحال نوكليويد، نوكليوزيد، نوكليوتيد. دونك il faut faire attention à ces termes là. Ce nucléoïde là qui est libre dans le cytoplasme. Par exemple, on a déjà cité deux exemples, les bactéries et les cyanobactéries, et on va maintenant détailler chacune من هاد جوج بوحديتها. les bactéries فيهم جوج ديال الانواع. قبل ما تعرفوا على شنو هي بكتيري، غادي نشوفوا غير واحد جوج الاصناف كبار. لي بكتيري فيهم لي او بكتيري اي لي زاركيوبكتيري. شنو هما لي او بكتيري؟ لي او بكتيري هما اللي كاينين دابا في المحيط ديالنا، دايرين بينا، كاينين في لونفيرونمون ديالنا. il existe في notre environnement، كيكونوا سوا في لو سول، في التربه، في الماء، في لو، ou bien même في les organismes vivants. راه حنا بيدنا في يدنا ولا هذا، راه كاينين دي بكتيري. Les archéobactéries au contraire هما des bactéries اللي كيعيشوا في des conditions extrêmes، بحال مثلا les fonds océaniques، c'est-à-dire الاعماق ديال البحار. هادو هما جوج ديال لي كاتيجوري ديال لي بكتيري اللي كاينين. دابا غادي نمشيو نتعرفوا على شنو هي اون بكتيري. اون بكتيري شنو هي واحد لتر يونيسيلولار، هي واحد الكائن وحادي الخليه، مكونه من خليه وحده دو بوتيت تاي، لا طاي ديالها كتكون صغيره بزاف. سي ان ميكرو اورغانيزم، اون بو با لافوار افيك لو اوني، دونك خصنا نحتاجو الميكروسكوب، ما نقدروش نشوفوها بالعين المجرده. لا مورفولوجي ديالها كتكون ديفيرونت وعندها واحد لي كاركتيرستيك بروبر ليها، وحنا غادي نشوفوا دابا لا ستركتور ديالها ولا لا مورفولوجي ديالها بلوتو، غنشوفوها كيفاش دايره. Donc la cellule bactérienne ou bien la bactérie كتكون tout d'abord entourée بواحد la paroi في l'extérieur ديالها، كتكون دايره بواحد la paroi اللي هي واحد مكونه من واحد لونفلوب ريجيد، واحد بحال الغلاف الاول كيكون ريجيد يعني قاصح، وعاد لا ممبران سيتوبلازميك، الغلاف السيتوبلازمي اللي كيكون السمك ديالو اقل من لونفلوب ريجيد، كيكونوا هادو بجوج vers l'extérieur. من بعد كنلقاو في الانتيريور كاين لو سيتوبلازم. هاد لو سيتوبلازم كنلقاو فيه بزاف ديال العضيات، كنلقاو لي الريبوزومات، كنلقاو دي بيغمون. لي بيغمون هما واحد لي سوبستانس اورغانيك اللي كيعطيو لا كولوراسيون. كنلقاو دي غرين دو ريزيرف، دي غرين فين كيوقع لو ريزيرف بيان لو ستوكاج.
كنلقاو دي فاكيول ا غاز، دي فاكيول بحال واحد الحويصلات فيهم الغاز. وعاد كاين لاباري نوكليير، بويسك هما ما عندهمش نوايو، حنا غنوصفوا لاباري نوكليير ديالهم مناش مكون. لاباري نوكليير ديالهم مكون من دي فيلامون د دي ان، خيوطات ديال ا دي ان اللي ما كيكونوش انطوري بار اون ممبران، حيتاش ما كاينش نوايو، كيكونوا ديسبيرسي في لا سيلول غير هكاك. il forme un chromosome unique. ديكشي علاش كنقولوا لا سيلول بكتيريين هابلويد، هذاك الفيلامون ديال ا دي ان كيكون واحد الصبغي وحيد، داكشي علاش كنقولوا راه احاديه الصيغه الصبغيه. لا سيلول بكتيريين تقدر يكون عندها دي اكسسوار اخرين زايدين، لا بكتيري تقدر يكون عندها دي اكسسوار زايدين بحال مثلا اون كابسول هي واحد بحال كومون دير اون اوتر باروا من فوق ديك لونفلوب ريجيد بور لا بروتيكسيون باغ اكزومبل. نقدروا نلقاو دي فلاجيل، لي فلاجيل كي هما واحد العضو اللي كيمكنهم من الحركه، il permet le mouvement. نقدروا نلقاو دي بيلي، لي بيلي هما واحد لي زيكس كرواسونس، يعني واحد بحال تفرعات صغيورين كيخرجوا من لا ممبران اكسترن، من الغلاف الخارجي ديال سيغتان بكتيري، وكيمكنوهم من الحركه نيت ومن انهم يلصقوا في واحد لو سوبسترا مثلا. البلوريال ديال هاد بيلي هو بيليوس، ماشي بيلي افيك اس، بيليوس بي اي ال او اس. هذه كانت هي لا بكتيري ou bien la cellule prokaryote. Vous vous souvenez اذا عقلتوا كنا شفنا بروكاريوت يقدروا يكونوا هيتيروتروف او بيان اوتوتروف، شفنا لا بكتيري هي اللي هيتيروتروف لحقاش ما عندهاش لي بيغمون اللي غيعاونوها باش دير لا فوتوسينثيز. ما كتقدرش دير لا فوتوسينثيز، دونك كتاخذ لي ماتير اللي محتاجه ليهم من لونفيرونمون ديالها. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا لا سيلول بروكاريوت اوتوتروف اللي هي لا سيانوبكتيري. شنو هي اون سيلول بروكاريوت اوتوتروف؟ تو دابور اون سيلول بروكاريوت اوتوتروف هي واحد لورغانيزم، واحد الكائن اللي كيقدر انه هو ينتج لي زاليمون اورغانيك، المواد العضويه اللي محتاج ليهم انطلاقا من ماده غير عضويه. يعني هو واحد l'organisme qui peut synthétiser ces aliments organiques à partir de la matière inorganique. Par exemple la cyanobactérie اللي هضرنا عليها هذيك المره وغنعاودو نهضروا عليها دابا. لا cyanobactérie كدير لا فوتوسينثيز، يعني التركيب الضوئي، يعني هي كتقدر انها تحول الطاقه الضوئيه لينيرجي لومينوز اون انرجي شيميك، الطاقه كيميائيه اللي كتستعملها بيان سور. لا سيانوبكتيري حتى هي غادي نشوفوا لا مورفولوجي ديالها، غادي نشوفوا مناش كتكون. اولا حتى هي فير ليكستيريور عندها اون ممبران، ديما فير ليكستيريور عندنا اون ممبران، حيت اون دي بلي اي سيلول راه il est séparé du milieu extérieur par une membrane. عندها اون ممبران اللي كاركتيريزي بار بلوزيور كوش، فيها بلوزيور كوش. لو رول ديالها انها كتدخل في لا بيرميابيليتي، يعني فلتر ديال لي زيشونج، فلتر كتفلتري التبادلات اللي داكشي اللي كيدخل واللي كيخرج من الخليه. و بيان سور لو رول ديال لا بروتيكسيون باش كتحمي لينا هاد الخليه هادي ولا هاد لا سيانوبكتيري. Par la suite كاين vers l'intérieur كاين لو كروماتوبلازم. شنو هو لو كروماتوبلازم؟ هو لو سيتوبلازم نيت. علاش كنسميوه كروماتوبلازم؟ باسكو كيل ريش اون بيغمون، يعني هو كيكون غني بلي بيغمون. هاد لي بيغمون هما واحد لي سوبستانس اورغانيك اللي كيعطيو لا كولوراسيون وكيدخلوا حتى في لا فوتوسينثيز. ils sont importants بالنسبه للتركيب الضوئي، بحال لا فيكوسيانين بلو فير، بحال لو كاروتين اللي كيعطي لا كولور اورانج اي انسي دو سويت. من بعد كنلقاو عندها حتى هي اون فاكيول غازوز، حويصله اللي فيها الغاز. il permet de faire des migrations verticales، كتمكن هاد لا سيانوبكتيري باش انها تحرك دير دي ميغراسيون، حيتاش كتحتاج انها تحرك باش تقلب على لوميير، حيت غير خصها باش دير تركيب ضوئي كتحرك باش تقلب على لا لوميير باش دير لا فوتوسينثيز و synthétiser sa matière organique. كاينين دي كاربوكسيزوم. لي كاربوكسيزوم permettent de fixer CO2. on a besoin de lui، غنحتاجوه في لا فوتوسينثيز حتى هو. فيها دي تيلاكويد. لي تيلاكويد هما واحد العضيات اللي فيهم il contient la chlorophylle، فيهم اليخطر.
واللي فيهم كتوقع لا فوتوسينثيز تركيب الضوء. احنا عارفين باللي الخضر هو واحد العنصر مهم جدا بالنسبه لا رياكسيون ديال لا فوتوسينثيز. واخيرا كاين لو سنتروبلازم اللي فيه لا دي ان. دونك هادشي اللي كان في هاد لا بارتي ديال لا سيلول بروكاريوت. في لا فيديو جايه غادي نشوفوا لا سيلول اوكاريوت. au revoir حتى لا فيديو جايه ان شاء الله.